السلام عليكم الأحباب، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم الثاني لجولتي السياحية بولاية باتنة، نكتشف أكبر وأقدم بنك في الجزائر، تقدر تقول في العالم. لا الحمد لله وصلنا للهدف الحقيقي. قطعت 80 كيلومتر وما ندمتش، وصلت للهدف المحقق اللي هو راهو رايا أكبر وأقدم بنك في الجزائر وفي العالم، الحمد لله. كذلك عنده أكثر من 9 قرون. هذا المدخل تاعو رقم 2، هذا البنك هذا ها هو، شوف ها هو الدخلة هذه ثاني، كاينة هذه وكاينة دخلة هذه، هذه دخلة. يعني هذا الطابق الأول هذا راكم تشوفوا، هذا هو من الداخل أقدم وأكبر بنك في الجزائر وفي العالم، راكم تشوفوه. ومن الحجرة والطين نشوفوا من الداخل هنا كذلك في غرف أو في غرف هنايا راكم تشوفوا. علينا الليل، أنا في الجبال راكم تشوفوا، ها أقسم بالله غير أنا في الجبال، ها أنا مع خليل. هذا غير باش نوصل لكم ميساج باش ديما يكون عندنا اكتشاف ومغامرة صح. راك تشوف رانا في نص الجبال، رانا في جبال الوراس، أنا بيتي نخلة. خرج فينا واحد الذئب، لا بيسترنا، احنا ما كناش متوقعين باش يصرى لنا هكا، بصح انتوما ديروا حسابكم. شد شوبك ندير حاجة. المهم خوتي رانا قريب الحدود بين بسكرة وباتنا، راهي 9 تاع الليل، حنا رانا رايحين اليوم لبسكرة صاحبي. شوفوا ها الجبال اللي ورايا، رانا تمشينا الجبال اللي بين باتنا وبين بسكرة. شوفوا الجبال، رانا بايتين برا اليوم. هاو يعطيك الصحة راه معاوني وانا راني غير نتمشى. شحال نكونوا؟ 130 140، نكونوا 140 كيلو.